السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم بيتزا سائلة بنينة اللي راهم دايرينها كاع في ال social media. انا سيتها بطريقتي، اني ندير تشكتشوكه كيما كالمعتاد وحنوجدها لكم. نديروا زوج كيسان ما دافي، مغرفه خميره الخبز، ونديروا مغرفه سكر. هي بيتزا سهلة بزاف، سيها وشغل كي تكوني مزروبه تجيك. ديري زوج مغارف زيت، كي تكوني مزروبه توجديها لوليداتك، واش عندك في الدار ديريها. خلطيها بال fouet normalement، هكذا غير هكذا غير هكذا غير هكذا، خلطيها بال fouet. بيتزا سهلة بزاف وتوجد في رمشه العين وما تعجزيش عليها، توجديها راهم دخول المدرسي تقدري توجديها. درتها لكم déjà، بصح راني درتها لكم دوكا بطريقة واحدة اخرى. درتها بربعه، ما فيها ni بيض ni والو، بربعه كيسان تاع فرينه، paquet la levure تاع chimique، la levure تاع الحلوة هذا وش فيها، ومغرفه صغيرة تاع ملح مع الاخر ديريها هذه، وبداي خلطي خلطي بال fouet. زيدي ديري زوج en tout et pour tout. الفرينة ترفد لك ربعه، ديريها سائله وتخلطيها بال fouet voilà، وتحكمي voilà هكذا. هذا ما كان، ما فيها والو، 5 دقائق. المبتدئات، اطفال صغار، اعطيها لهم يوجدوها برمشة العين. surtout هذوك لي امهات اللي يخدموا ويخلوا وليداتهم في الدار يوجدوها facilement. هاي لك، احكمي papier cuisson وايطاليها في papier cuisson، عاوني يدك بالزيت وقعدي تيطاليها هكذا في سنيوه اللي تدخل الفرن. كيما راني نوجدها لك هكذا تجيك سهلة. ودرت لها هذيك التكتوكه، الطوماطيش وبصل وفلفل، ودرت هنايا صلصه فرماج. وديري كيما حبيتي، حبيتي ديري صلصه فرماج وحبيتي ديري هاي لك تخرج. درت زوج انواع، درتها بالفلفل الخضر، كاين درتها بصلصه الفرماج، تجي بنينه بزاف. والتزيين اختياري كيما حبيتي، عندك thon ديري thon، عندك فروماج ديري فروماج، واش عندك في المنزل ديريه. والسلام عليكم، abonnez باش يلحقوا لكم وصفات سهلة وسريعة. السلام عليكم.